ازيكم يا شباب عاملين ايه؟ النهارده جبنا لكم لعبة حلوة قوي. لعبة ايه؟ لعبة الحيوانات. الله، ايه الحيوانات الجميلة دي؟ يلا عشان نعرفهم لأصحابك ونقول لهم أسمائهم. ماشي؟ طيب أول واحد معانا ده اسمه ايه ده؟ زرافة. لا مش زرافة. ايه؟ ده اسمها غزالة. غزالة. طب قولي حاجة كده عن الغزالة. تعرف ايه عن الغزالة؟ غزالة حقيقة. لا، الغزالة بتكون سريعة قوي ولون عيونها حلو وشكلها حلو قوي كمان في الحقيقة. شكلها حلو قوي في الحقيقة. نفسك تشوف غزالة؟ طيب لما نروح حديقة الحيوان هوريك غزالة. دي اسمها ايه؟ غزالة. اسمها ايه لولي؟ قولي غزالة. طيب ايه اللي معاكي ده انتي بقى؟ ده اسمه غزالة. لا احنا قلنا الغزالة. ده بقى اسمه ايه؟ فار. ده اسمه فار. قول فار. فار. انت بتحب الفار؟ لا. ليه؟ عشان بياكلني. لا مش بياكلك انت، هو بياكل الحاجات اللي في البيت. ده لونه ايه الفار اللي معانا ده؟ اصفر. شاطر، انت عرفت الالوان ازاي؟ شاطر. يلا تاني. لا ده. طيب هات ده اسمه ايه ده بقى؟ تمساح. طب انت عارف التمساح بيعيش فين؟ في الميه. طب بس بيعرف يطلع برضو. بيبقى بقه كبير قوي ومليان اسنان وبياكل الحيوانات كلها. ممكن ناكل دول كلهم. ممكن ياكل دول كلهم. طب التمساح اللي معانا ده لونه ايه؟ اخضر. ورجله صافيه. شاطر. صافيه في ابيض. بس انا ما بحبش التمساح. انت بتحب التمساح؟ خالص. خايف ياكلني. ايه ده بقى؟ ايه ده؟ ديناصور. الديناصورات خلصت، ما بقاش في ديناصورات في العالم. خلصت خلاص، ما بقاش في حاجه اسمها ديناصور. الديناصور ده كان زمان بس. وفي ديناصورات بتاكل لحوم وديناصورات بتاكل نباتات. طب انت بتقول ده بياكل ايه ده؟ رقبته طويله. عارف رقبته طويله ليه؟ رقبته دي طويله قوي. عارف ليه؟ علشان كانت بيطلع على الشجره العاليه وياكل منها النباتات، الورق بتاعها، ورق الشجر بتاعها. بس خلصت الديناصورات، ما بقاش في ديناصورات في العالم. دي غزاله. لا دي مش غزاله، دي زرافه. اسمها زرافه. اطول حيوان في العالم هو الزرافه. ده اقوى حيوان. لا اطول مش اقوى، اطول حيوان في العالم هو الزرافه. بس سريعه قوي. الاسد واللي جاي ياكلها بس هي اسرع. لا هي مش سريعه، هي رقبتها طويله وبتنام وهي واقفه. الحاجه اللي الزرافه بتعملها ان هي بتعرف تنام وهي واقفه، وطويله قوي. اطول رقبه في الحيوانات كلها الزرافه. طب الزرافه دي لونها ايه دي؟ اصفر. وايه كمان؟ والنقط اللي فيها لونها ايه؟ بطاني. احمر. احمر بقولك. بطاني. ايه ده بقى؟ عرفتي. ده اسمه ايه ده؟ حيوان وحشي. شاطر. حمار وحشي. طب تعرف ايه عن الحمار الوحشي؟ بياكل ايه؟ بياكل لحم. لا ما بياكلش لحوم، بياكل نباتات برضو، اعشاب. بياكل اعشاب وبيعيش مع صحابه، ما بيرضاش يعيش لوحده ابدا. ليه بيخاف؟ لا مش بيخاف. بيخاف. هو بيحب يمشي مع صحابه عشان محدش ياكله من الحيوانات المفترسه. ده اسمه باندا، حيوان الباندا الجميل. عارف حيوان الباندا ده بيعيش في الحر ولا في البرد؟ في البرد. وعشان كده لابس فرو على جسمه عشان ما يبردش. الفرو ده بيدفيه. مش انت في الشتاء بتلبس جاكيت؟ هو ده لابس جاكيت بقى على طول. وعارف عينيه لونها ايه؟ اللي عارف حوالين عينيه لونها ايه؟ لونها اسود. بس طيب قوي الباندا ده، وبيزعل قوي لو حد زعله، وبيقعد يعيط. لا ما بيضربش، ده طيب، حيوان طيب قوي الباندا ده. لا ده بابا بيضرب. وده اسمه ايه بقى؟ ده اسمه فهد. عارف ايه عن الفهد؟ بياكل ايه؟ ما كل الحيوانات بتاكل. الفهد ده سريع اسرع حيوان في العالم. طيب اسرع من الاسد؟ اسرع حيوان في العالم هو الفهد، وحيوان مفترس بياكل الحيوانات التانية، بياكل لحوم برضه. ده بقى اقوى حيوان في كل اسد ممكن ياكلنا الخايف. ايوه ممكن ياكلك فعلا الاسد. هو ملك الغابة. عارف اسمه ملك الغابة ليه؟ عشان هو اقوى حيوان في الغابة كلها. يعني ممكن يخلي الحيوانات تنظف له الغابة. لا بس الحيوانات كلها بتخاف منه عشان هو قوي جدا.
اقوى حيوان في الغابة بيمشي؟ اسمه بيمشي؟ الاسد. بيمشي؟ بيطير. ده بقى اسمه اسد برضو، بس دي البنت. ده اسد بنت. ده اسمه الاسد الايه؟ يعني الاسد ده بيتجوز الاسدة دي، بيخلفوا. عارف ابن الاسد اسمه ايه؟ شبل. اسمه شبل. فين هو؟ لا ما عندناش ابنه، احنا عندنا الاسد. يلا وقف الحيوانات كلها جنب بعض كده وقول لنا اسمائهم. يلا ده اسمه ايه ده؟ فار. شاطر. وده اسمه ايه ده؟ زيفي. زرافة. ما قلتلك زيفي يعني زرافة. وده اسمه ايه ده؟ تمساح. ده اسمه ايه ده؟ أسد. اسد. وده اسمه ايه ده؟ أسد. اسد. وده اسمه ايه؟ هات. دي اسمها زرافة. ايه؟ لا غزالة. غزالة. قولي غزالة. غزالة. هات. وده اسمه ايه؟ قولي. ديناصور. ما يوحش. وده اسمه ايه ده؟ عادي. حمار وحشي. وده اسمه ايه ده؟ ده باندا. شاطر. انت بتحب الحيوانات؟ ما تنسوش. انت بتحب الحيوانات؟ بس ما تنسوش اللايك والشير. صوت كام وكده عشان تبقى تنسوش اللايك والشير. صوت كام وكده عشان تبقى. لا انا مش هخليك تقولي ما تنسوش اللايك والشير والسبسكرايب إلا لما تقولي اسماء الحيوانات كمان مرة ليه؟ كده، عشان خاطر اصحابك يعرفوهم ويتعلموهم. ما بيحبوني. لا بيحبوهم. من قالك؟ كل الناس بيحبوا الحيوانات. انا بحب الحيوانات. يلا قول اسمائهم. يلا. وما قلناش ده اسمه ديناصور كمان. ده ديناصور، بس ده ديناصور بياكل لحوم. ده مفترس. ده ممكن ياكل. ده ممكن ياكل. عم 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 عم. ده ممكن ياكل مين؟ وده ممكن ياكلهم بقى، يجري وراهم وياكلهم. هو ممكن ياكل الأسد ممكن ياكله. الاسد ياكل ايه؟ ده التمساح. والله ما اعرفش بقى، هو الاسد والتمساح من فيهم يغلب التاني؟ ما اعرفش. ده ممكن يتخيل. بصي الأسد ممكن ياكلوا من تحت يبقوا النمر. نمر. يلا قول اسماء الحيوانات. يلا. طب نقراها بالانجليزي الاول. لا مش هنقول بالانجليزي في الحلقة دي. يلا قول. يلا ده اسمه ايه؟ فهد. شاطر. علي صوتك. فهد. وده اسمه ايه؟ فار. شاطر. فار. حمار وحشي. حمار وحشي. باندا. ها يلا. ها غزالة. شاطر. ها زرافة. شاطر. ها بصي ديناصور. شاطر. ها أسد ايه؟ مراته. أسد بنت. شاطر. مرات الأسد. وده تمساح. وده أسد. أسد. شاطر. وجاية عشان أديكم ساعة وأجيب لكم كل الفيديوهات الحلوة. ما تنسوش اللايك والشير. شبطتك يا سلامة. وجاية عشان أديكم بس. تديهم ايه؟ تديهم حاجة. ما تنسوش اللايك والشير. شبطتك يا وجاية أديكم. ما تنسوش اللايك والشير. شبطتك يا وجاية. مع السلامة. مع السلامة.